كيف ما كنقول لكم دائما، الربا حرب من الله سبحانه وتعالى. واحد يبعد منه ولو 400 درهم ولا 500 درهم، فقسما بالله العظيم لانها حرب من الله. واذا اعلن عليك الله عز وجل ورسوله الحرب، صافي كيف ما كنقولوا سوف تؤذى في كل شيء. ولو واخا يكون عندك شنو كان، كل شيء غادي يمشي وغتولي عايش واحد الحياة كئيبة بالحزن. واحد السيد تلاقيت معاه عاود لي واحد القصة ديالو مؤثره، من احسن يعاودها هو باللسان ديالو باش تعرفوا الخطر ديال الربا. ها هو يعاود لنا القصه. السلام عليكم الاخوان، هادشي تيقول لكم هذا الراجل راه vrai، والدليل على ذلك هو انا كيعرفوني الناس ديال اكادير بانني كنت عندي محلات ديال التليفونات وبخير وعلى خير، خدام مزيان. ومن بعد دخلت للربا. تصوروا معايا الربا حاجة بسيطه، درت غير طوموبيل بالربا، مشى ليا كلشي، ما بقات عندي حتى شي حاجه، وليت عايش واحد الحياة كئيبه. والناس اللي تيعرفوني راه غيعرفوا هادشي داخل المنزل وخارج المنزل. يعني الربا معصية كبيرة اكثر ما كتصور، الدنيا والاخره. هنا غتكرفص ولهي غتكرفص، هنا غتكرفص اكثر. يعني انا كنعاود لكم هادشي، كنعاود لكم شي حاجة، ما كنعاودش لكم انا شي حاجة قالوها ليا ولا سمعتها ولا. كنعاود لكم شنو كنعيش انا يوميا ابتداء من نهار درت الربا لدابا. العذاب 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 الاليم، النعاس ما كتنعسش، ما ديما العقل ديالك ديما غائب، كيهضروا معاك موالين الدار، العائله، الوليدات، ما كتعصب على اي حاجة. الربا مصيبة كحلة، حاولوا ما امكن انكم تبعدوا منها. ولو ما تقولش شي حاجة، لا غير 500 درهم، لا غير 200، ولو غير 10 دراهم الا فيها الربا بعد منها. واي حاجة فيها الربا عطيها اتساع، وما تبقاوش تديو على هذوك اللي تيقول لك لا حكا الربا راه ماشي مشكل السكن، ماشي مشكل الطوموبيل وهادي، ولا دوك الناس تيقول لك الحرام هو انك تشفر. ولا الربا كارثة، الربا اكثر من انك تشفر، اكثر من ان بحالها بحال القتل، واكثر كاع واقيلا اشد من القتل. يعني هادشي اللي تيقول لكم هاد السيد والله الا vrai، وانا عشتو. وهاد الشيء انا ما عنديش مشكل باب وجهي نقول هادشي، لان الا غنقدر نعاون الناس اخرين باش ما يديروش نفس الغلط اللي درت، ما عنديش المشكل. السلام عليكم. وكيف ما سمعتوا، اي حاجة ولو 500 درهم ما تستاهلوش بها. واللي مشى قسما بالله العظيم، كنعرف ناس شراو appartement باش بالكريدي، ولاو كيعيشوا فاش كانوا عايشين في سعادة لا تعد ولا تحصى، ولا عندهم واخا ما عندهم كيمشيو في transport عادي. قسما بالله العلي العظيم 500 درهم ولا 400 درهم ديال الربا الى حرب من الله كيف ما لا ما تستاهلوش بها. والله عز وجل نفرج على اي واحد من تاب. سيدي ربي كيقول في سورة الفرقان: من تاب وامن وعمل صالحا، اش كيدير الله عز وجل؟ يبدل السيئات. كامل هادشي ديال الربا الا تبتي ورجعتي وخرجتي من الكريدي، اش كيدير؟ وعملتي صالح، الله عز وجل بعظمته وبرحمته بعباده يبدل هاد السيئات حسنات. بحال عندك واحد ال compte كله احمر ناقص 2 مليون 500 مليون ديال الدرهم، كلك تولي شنو plus 5 مليون ديال الدرهم، ويقدر يزيدك الله عز وجل. نسال الله عز وجل ان يفرج عن كل واحد هذا الربا وان يسدد دينه بفضله يا جواد يا كريم.